الفيديو اليوم هو قم بوز رح نلعب حجر ورقة مقص. عبودة حمودة، حجر ورقة مقص. اي اصحاب، اختار واحد. سلام سلام نقي سلام سلام بوس. لا شيء. اول طبق رح نشوف ايش فيه. واحد، اثنين، ثلاثة. No, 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 no. شوف شلون، الحمد لله رب العالمين، انا لا شيء. اجى دور الله الفوز. ليه انا وصلت لعندي؟ ماني سمكة. شوف شلون. والله علي حبابة، شوفوا والله نايم يا علي. ريحتها مقززة يا ميرا. بوسة، خلاص بوسة بوسة على الكاميرا. انا عشان أخذ. هي بوسة. استسلم. بوسة بوسة. طب عضة. ما اقدر. بستسلم بستسلم، خلاص بستسلم. تذكرينا بوسة بس ما اقدر. خلاص خلاص، اثنيناتهم انسحبوا، خالصين خلاص. على الجولة اللي بعدها. حجر ورقة مقص. أنا ما بغيت. اصحاب. بسم الله. سلام سلام. عم تسوي مؤثرات صوتية. بوس. لا شيء. صح، وعلى الكاميرا. قضم قضم. بدكم شيء طيب، بينكم في بعض شيء طيب. انا ايش يطلع لي؟ بوس. واحد، اثنين، ثلاثة. ياي. يوي انا يا ريت طلع لي قضم. عن جد خضر ما يصدق. انا اول شيء خلينا نبوس القضم، ما ولا البطيخ، هذا البزر. انا اول شيء بنبوسه، بسم الله الرحمن الرحيم، ونحطه على راسنا كمان. هذا اللي بتقضم. ايه هذه. على الكاميرا، على الكاميرا هيك فرجيهم. انا بطعميك. ايه انا بطعميك. لذيذ بزر. ايه لذيذ مو؟ دوقني شوي وحده. وأعطيه بعدها. بسم الله الرحمن الرحيم. لذيذ. حجر ورقة مقص. أني؟ اصحاب. يعني شو بدي يطلع لي انا؟ انا قضم. بوس. عبودة. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. ياي. انا قضم؟ انت خضم. ايه الحمد لله. انت شيء لذيذ مبين. انا بوزة. انت بوسة اول شيء. ما بوسة، هي شمة، ما في شم. شو بس والله انا. ايه من هالطرف انا بستنتكم من هالطرف. شو هاي؟ والله حاسس في معنى بالموضوع. لذيذة لذيذة عن جد لذيذة، لو انا محلك عم. بسم الله الرحمن الرحيم. طعمني. ايش طلع لك؟ يا لذيذة. جدا جدا. لا عن جد لذيذة. يا جد لذيذة، شلون نسيتيها؟ عبودة عض من هون عن جد، معلش ادور عبودة اخطر. لا لا. مقلب عبودة، هاد مقلب. لك لا لا لذيذة عن جد والله لذيذة. لكن ليش هيك؟ ها؟ لذيذة لك عضي لك عضي. لا لا. فيها اسفنجة، فيها اسفنجة. هاي فيها اسفنجة فيها. No, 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 بس شو no. عرفت انت؟ ايش يعني عضيت لين ما طلع، لين ما طلع عض من بالك. انا عم بقول شكله مثل الاسفنجة. هجا ورقة مقص. اصحاب تفتحوها على الكاميرا مباشرة. نفس بوس. قضم. افتحوها على الكاميرا كلياتكم. والله انا. يلا يا ابطال كلبوش تي في، ايش تتوقعوا يطلعوا لنا كمان مقلب؟ كم مقلب حطينا؟ كثار كثار مقالب، الله يكون بعوننا يا رب. واحد، اثنين، ثلاثة. ايه الحمد لله. انا شو؟ انت بوس. انقدني هاي مو؟ انقدينيا والله شيء لذيذ طعمته. نسميها عندنا بسوريا انقدينيا، وبالعراق شو بسموها؟ والله ما بعرف شو بسموها بالعراق، بس نحن بسوريا بنسميها انقدينيا. يا زيادة. انا بستها حطيتها على راسي لانه نعمة الله. ليش؟ عبودة قضم قضم. شوي باردة. ايه ضم قضم قضم ما عندها. لذيذة. حجر ورقة مقص. اني؟ اصحاب اصحاب. قضم. لا شيء. انا بوس. واحد، اثنين. ثلاثة. ياي. أنا بوس. هي نعمة الله، وحط بوسة على تمه. No, no, no. انت ليش؟ انت ليش قلبت؟ لك ليش طمعت؟ ليش؟ ليش؟ راسي. مو نديم. معجون اسنان. ايش مو معجون اسنان؟ معجون اسنان، طلع له معجون اسنان وعم ياكل بينهم هيك. هجا ورقة قص. اصحاب بلم. 1-1، عبودة 1. يلا نشوف. انا لا شيء الحمد لله. صرت اخاف لانه صار في مقالب بالموضوع. الحمد لله مو قدم، يعني مثل القدم. ما بعرف وين عم تجيبنا المقالب، كنا عم نتفرج على التيك توك. ما ادري، بس المهم انا ادري انه. يلا 1 2. 3. ايه الحمد لله. شنو هذا؟ لذيذة كيوية كيوية. لا مو كيوية. ايش صار انت؟ خل خل مع شو؟ ايش طلع لك؟ خذ مدبل. خضم. ايه خضم. انت ايش طلع لك؟ اعطيه واحد ابو ليمون. ايش هذا؟ لك دوقه بتعرف، هذا اللي بتحبه انت. ضروري؟ وخلى لي بس ما بعرف بإذن مدبل. لك خلاص بيقضم بيقضم، ليش بطل بطل. عبد المؤمن. حار. شو حار؟ خلنا عن جد حار؟ بوس عبودة بوس. يلا عبودة، هلا اجى قبلة سهلة، بوسة. شنطة سهلة، أنا لا شيء. عبد المؤمن. عبد المؤمن اصحاب. برم برم. لا شيء لا شيء لا شيء لا شيء. بتضحك. بوس بوس بوس. أنا عندي يا بطني. مبروك مبروك. ضغطة وصلت لهون. طالع لا. 1. لا لا تفتح، معلش لا تتقل حالك. بابا أنا بوس. أنت تبوس. أنا أهضم. أنت تبوس وأنت تهضم. طب بدل القضم بتبيدي؟ لا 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 لا. ايش رايك بتبيدي؟ لا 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 خلاص. افتح لك اياه؟ لا. 1 2 3. 3. يا لذيذة. طيبة لذيذة. أنا ليش مرعوب مع بس خوفان. عض عض بتعرف ليش مرعوب. صار مين يبوس؟ بوس. تكون لذيذة. عض ما تبسي. عم بقول لك بوس مو العض. بوسة يعني بوسة خلص، ايه مشي حالك. ليش انهزم؟ انا قلبي عبطني ها؟ لا ده راح هنيك. ليش انهزم؟ ما في شيء بفجر بتشي؟ في شيء جواتها فتاشة بس قولي مفقعات؟ ما في. يلا يلا. لما انقضمت. في بيضة. لا بيضة لك معلمية، حسيت في شيء عم بضرب اسناني ها. بيضة يو بيضة. يلا. بيضة. بيضة؟ ما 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 عضت معي البيضة. حاجة ورقة وقص. المؤمن. اصحاب. اصحاب. طيرنا الأوراق. ليش؟ شوفوا انتم ما كنتوا شايفين، كل ما بطلع لي قدم بتلاقي ملاك عم تضحك. وظهرت لجوا كمان. وبتنزل لجوا. لانه حاسه شمتانه فيني، المقلب عم بطلع لي، حاسه في مقلب هون. واحد. اثنين. اثنين. 3. يمين. انا ضايع في غير بوس. مين طلع له بوس؟ انا. بوسة. ايه خلص. شو هي تمراي؟ عم تقولي كلها بلقمة. طيبة لذيذة يمكن. لذيذة مو؟ شو بعد؟ أنا كنت مرعين أنا بعد. ليش منيحة؟ ليش منيحة؟ No, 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 no. ويا فلفل توم أكثر. توم. عجب رقص. يلا عبود اسحب. واحد تحت خذ هذاك تحطه هذاك. يلا تحول على الكاميرا. لا حسبنا الله ونعم، رجعت علي خضم انا. على قد ما امبارح كنت موفق بالتحدي، اليوم مالي موفق. انا طلع لي خضم. واحد، اثنين، ثلاثة. يummy. بسم الله الرحمن الرحيم، ايدي على قلبي. شو هي؟ معلب؟ قديش طلع لك؟ اول شيء مو لازم البوس يبوز. لذيذة. بوسة حاجة. ايش فوق؟ ايش حاطينا؟ أنا شوي، أنا شوي. واحد. طب ده شوي. ما تحملت. بس شوي، بس شوي، بدنا نسأل المخرجة، تسمحي لي ما أخضم؟ لازم أخضم؟ يمكن فيها بيضة، أو ممكن هذا معجون اثنين. مستحيل. الحاصل A few moments later. شو يا ابطال كربوز TV؟ صدقا انا امبارح طلع لي رودالين، طلع لي انا مو اكل اكل مقلب بالثوم وهيك، هلا حطيت حطيت لنا لبن. سيدة وليش حاطة لبن؟ بس ليش هيك لون اللبن؟ عجب رقص. أني؟ صعب. قضم. بس. لنشوف هلا القضم ايش يطلع لي. واحد، اثنين، ثلاثة. بوس، بوس. بوس. وأنا بخضم فلفل، فلفل حار بخضم، بس ما في شوية ملح؟ لازم كده تحطي شوية ملح مع هو يطلع لك كاتشب. عادي؟ حلوة لذيذة. العبوا على ورا باص. على ورا باص. عادي؟ اصحاب. اصحاب ابو زيد. لا حول. ليش؟ والله ما عم بعرف، عن جد ما عم بعرف قصتي مع القطم انا. يعني لو ما انا عم بخرطم بايدي بقول عم بطبقه. بص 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 ما خلاني. يلا. واحد، اثنين، ثلاثة. يلا يلا. واحد، اثنين، ثلاثة. No, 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 no. شو هدول؟ مقادير. اجرين خروف. ما ناكل. لذيذة. بوسة. صح؟ زبطت؟ هلا ايش بدي اسوي؟ بدي اقضم فيه هذا؟ مو مستوي. ما علي. يعني لو كان مستوي بقعد باكله. باكل، لو مستوي باكل. لك حتى ما منضف انا؟ ما علي اهضم. اهضم؟ لا هو بيكون خلص تحدينا اليوم، لا تنسوا تعطونا ال like، تشتركوا بالقناة، ولا تنسوا تشتركوا بقناتنا الثانية كربوش TV 2، رابط القناة تحت في الوصف، والسلام عليكم. bye.